السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم صحه جيده وكان مزيانه ان شاء الله. اليوم جيت نضرب لكم الدويره عاوتاني في المحل، تشوفوا السلعه اللي كاينه، راه كاين جديد، كاينين كليبات جدادين، كاينين دويرات، المهم من كل ثاني طرف. والرساله ديالي لكم في هذا الفيديو هذه هي انني كنوصيكم تحضيروا الحيوانات ديالكم، خصوصا الطيور. هذا الموسم هذا كيكون بارد، اللهم بارك. البروده راه كاينه بزاف عندنا هنايا. المهم بغيتكم تردوا البال من الطويرات، راه بزاف ديال الناس كيجيو هاد الايامات كيقول لك انا ما تولي طيور ما تولي طيور، كيعزوا عليا. المهم كنبغي نقول لكم الناس اللي عندهم مربين خصوصا الطيور يدخلوهم من البلاكونات، يدخلوهم من السراجم، ويدخلوهم من البلاصه اللي فيها الكولوندير. حاول في هذا الفصل هذا، في الفتره هذه تدخلهم من الكوزينه ولا تدخلهم عندك للبيت ولا شي بلاصه، غالفهم بالسلوفان، خلي لهم واحد المطعم اللي يتهووا على حسب البروده، وردوا معاهم البال بالليل. راه بزاف ديال الطيور ماتوا للناس هاد الايامات بزاف ديال البروده، والناس اللي عندهم كليدات عاوتاني في السطح يردوا معاهم البال، يدير له شي لانيش، يفرش له، يعمل له، يغلف له الدراكه ديالو بالميكا. المهم يحاول يدير الحاجه اللي يقدر عليها، حيت راه الذنوب ديالهم راه ماشي ساهلين. المهم ردوا البال الحيوانات اللي معاكم، راه كيف ما نتايا كتكمش وكيجيك البرد، راه حتى هو مسكين راه كيتكمش كيجي البرد. حتى الا جاك البرد غادي تنوض تدوز الجاكيطه، تزيد عليك ماطات، المهم غادير حل راسك. هو مسكين الا جا البرد غادي يبقى مكمش كيموت. المهم ردوا لهم البال، وما تنساوش تابوناو معنا، والناس اللي باقيين ما مابونيش معنا كنتمنى يدخلوا يتابوناو معنا ويشجعونا بلايك وشي كومونتير يكون محفز ليا. وكنشكر الناس كاملين اللي كيكتبوا لي الكومونتير، راني كنقراهم كاملين، كنشكرهم بزاف على ديك الكومونتير الزوينه وعلى ديك التشجيعات ديالهم. المهم بعدا كنعتذر على الصوت ديال الطيور، كنعرفو كيبرصو شويه، حقا كاين ما كتعرفوا محل ديال الحيوانات راه ضروري يكون صبر ديال الطيور. صبروا معنا. المهم نمشيو نضربوا شي دويره. كنوجه تحيه خاصه الناس ديال الجزائر اللي متابعيني، واحد العدد كبير من الجزائريين، كنوجه لهم تحيه من كبيرهم حتى صغيرهم، كنقول لهم شكرا لكم خواتنا. المهم دابا غادي نضربوا دوره نشوفوا الحيوانات اللي عندنا موجودين. هيا بينا. المهم كاينين عندنا براكات كيف ما قلت لكم، الناس اللي عندهم قطيطات عاوتاني كيبردوا. كاينين عندي كاين هاد الديزاين هذا، باقي ديك الديزاين، وكاينين شي حاجه اللي بغا اي حاجه نصاوبوها له ماشي مشكل. كاينين قصيصات بحال هكاك. المهم الكليبات اللي كاينين معنا روكي، روكي كلب اليوكشير. عندنا حلاوه، وراني داير بروموسيون في الاثمنه ديال الكلاب. اللي بغى شي حاجه يتصل بيا مباشره، اتصل بيا ابيل، ما يكتبش واتساب، حيت واتساب نتوما كتعرف كيجيوني ميساجات اكثر من 1000 ميساج في النهار، ما كنقدرش نشوف كلشي. هذا عوينات زريرقين كولوس المعروف. عندنا ستاف امريكان بالدوغ ارجنتين، شي حاجه مخزه اللهم بارك. هذا التكيور وعندي الوينتا ديالو. المهم بزاف ديال الناس موصيني على ستاف الدوغ، ولكن كننسى داكشي علاش كان اللي كيوصيني على شي حاجه كنقول له تبع الفيديوهات في اليوتيوب ملي تكون شي حاجه اللوحه. هذا الدكر عندي الانثى ديالو معنا هنايا، انثى الموتشو، هي باقا هنايا راه مهلي فيها راه صحاحت. ها هي الانثى ديال ستاف امريكان بالدوغ ارجنتين. المهم هذه عطات ستاف بزاف، فيها ستاف بزاف بخلاف الذكر، بعكس الذكر عطا دوغو بزاف من الوقفه ديالو. ها هو كيف ما كتشوفوا. ماشي شوف اللهم بارك الوقفه تنقيرها، والثمن راني داير اثمنه جد مناسبه. كاينين هاسكيز في الكحل، غاشري
كاينين ارانب اونغورا كوشوندان كاين هاد يكثر هما يدخلوا في موديلات اخرى. إذا سيبارابل طيور الحب. كيف ما كتشوفوا انا راني داير لهم عامل لهم الميكا من هنايا ومغلفهم من اللور بالميكا. اذا كانت كتبان لكم ها هي عامل لهم الميكا من هنا ومن هنا على حسب السخانه، وعامل لهم واحد البوله في وسط القفص باش كتعطيهم السخانه كيبقاو الطيور سخونين. بالنسبه لهادو اللي عندي لداخل عامل لهم هي الميكا، ما عاملهمش البوله حيت هادو كاينين لداخل. هاد الميكا هادي راه طيور في وسط المحل كيف ما كتشوفوهم، وراني مغلفهم بالميكا باش كيبقاو سخونين. المهم كنتمنى الرساله ديالي تكون وصلت للناس اللي كيربيو الطيور راه كيحتاجوا السخانه في هاد الوقيته. عندنا واحد نونس اخر ها هو هنايا، شوفوا على حلاوه. هذا مونيكو كيخدم بالصرف ديال سامسونج وراه كيصبر له الصرف كيدوز يومين. هذا والله شتي تتحلف عليه مونيكو والله ما تقول ديال بصح. العفريت الشويطان عفريته هذه. عندنا بيشو مالتين. لا نو جلس لا ما كاينش الخروج. جلس موطان هذا بيان دريسي وكيسمع الهضره مزيان. كانيس بيشو مالتي كرونطاي كريب مزيون. نونس. عندنا الكانار موسم ديال التزاوج ديالو دابا. كاينين لانتات وكاينين التكوره. المهم كاينين شي تكوره كيغنيو مزيان راني عازلهم هنايا كيف ما كتشوفوهم. راه عازلهم ومقربهم على البوله باش كيبقاو سخونين. هذا البرودوي اللي فايت لي هضرت عليه شحال هادي. قلت لكم هذا كترشو في البلايص فين خاص الكلب ديالك ولا القط ما يدخلش. مثلا مربي معاك كلب في الدار وكيمشي كيقطع لك السبرديلات. كاينين بزاف ديال الكلاب في الوقيته اللي كيكونوا كيبدلوا السنان كيبقاو يمشيو السبرديلات كيقطعوهم كيولفوا ديك الطبيعه. كتجيب هذا كترشو له فوق السبرديله ما كيعاودش يقرب لها. مثلا عندك شي بلاصه خاصه بالصلاه كتصلي فيها ومعاك مربي معاك كلب في الدار وما خصكش يبقى يدخل لها كترشها له في العتبه ديال ديك البلاصه ما كيبقاش يدخل. المهم هذا انكرتي ديال الكلاب فين ما مشيتيه ما يدخل له حتى شي حيوان لا طير لا قط لا كلب لا والو. هادي كتوثقها في الكوان ديال الباب كيبقى القط كيتحك فيها بلا ما تحكلو نتا فوق ما بغا يحك يمشي لها كيحك فيها ظهرو وراسو المسائل. كاين هاد الماكينه الكتريك اللي ديجا كنت هضرت عليها حتى هي. هادي كتريقلها وكتسجل فيها الصوت ديالك كتعطي 3 الوجبات الماكله للكلب في النهار وكتعيط له بالصوت ديالك وكتكبلو الماكله وكتعطيه ياكل. كتخدم بالحجر. عندي لي زانسيبارابل طيور الحب. عندي واحد الانثى ديال القطيطان بوحديتها هنا دابا راه فاشة. هادي انثى السطاف زالا. روكي هذا كيقول البلاطير ولا نطير. شيطان واحد الدرجه ما تصوروهاش كيطير مع الطيور كيف ما كيقولوا. المهم انا حاولت نبين لكم ركزت على الروح عمو كنصور في كاع ديبا. متابع ديالي الصغير موتشو راه في الدار. لونا لا هذيك اخرى مثل هاد الموتشو دخل حادي هاد الدنيا هاني.
كيجيو واحد العدد هائل من الدراري اللي متابعيني في اليوتيوب، كيجيو كيفرحوا من كيلقاو السيدات اللي كيشوفوهم في اليوتيوب. كاين هنايا هذا عطيها لنا هذاك المتابع ديالي، تحيه ليك. انا نجيب مدرسين هادو هما غادي يجيو كاملين. هادو عندي مدرسين كندير لهم يدي كيطلعوا فيها، كنقيسهم كنخرجهم كنلعب معاهم كاملين كيعرفوني سبحان الله العظيم. اللي كيسمعوا الصوت ديالي كيبقاو كيجيو، هما دابا ناعسين حيت كيبردوا. ها هما كاملين غادي يجيو لعندي دابا. عندي القناه ديال هادشي هذا كنبقى ندريسيهم واحد الحمينات هنايا. المهم في ناس كيعرف بحال هكا. هادو باسطيات ديال الفيتامين كيصحوا الكلاب، عندي ديال الكلاب وكاينين ديال القطط، وراني عامل فيهم بروموسيون هاد الايامات، راه فيهم ثمن مزيون. فانغلور الشوك كاينه. المهم ليزاكسيسوار كيفما كتعرفوهم. المهم اخوتي انا راني درت هذا الفيديو خصيصا باش نوصيكم على البروده. راه الحيوانات كيجيو من البرد هاد الايامات، عملوا احتياط ديالكم، وخصوصا الناس ديال الطيور. لا ما تستحلوش، خصوصا الناس اللي كيربيو الطيور وعشاق الطيور. المهم كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم القناه ديالي المتواضعه، وكنبغي نقول لكم باي باي، الى اللقاء، نتلاقاو في الفلوق الجاي ان شاء الله. مع السلامه.